البنات؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في الفيديو ديال اليوم بغيت نوريكم لقطات خلف الكواليس، كيفاش كيتم التصوير ديال الفيديوهات ديال ال budget. Donc هنا انا فين كنصور في ال salle à manger اللي في الكوزينه. Donc اول حاجة كنستعمل هنايا كخلفيه هاد الزربيات هادو اللي كيكونوا بال fourrure. Donc انا كنقلبها على الجهة اللي ما فيهاش ال fourrure. في الاول كنت كنستعمل وحده بيضاء، ولكن الابيض مع الضوء الابيض كيجر الضوء، فكيولي الفيديو مضوي بزاف. فداكشي علاش وليت كنستعمل ال noir، كتجيني احسن. Bien sûr كنكون حاطه قدامي les classeurs، بسطام ديالي، les listes اللي كنستعمل. وعلى حسب عاوتاني النوع ديال الفيديو، كان بعد مرات كنقدر نحتاج حتى دوك les cartes ديال الفلوس. مهم كنستعمل هاد ال support هذا اللي هو من طبيعة الحال هاد ال ring light اللي فيه خاسرة ما خداماش. Déjà اصلا القصة ديال هاد ال support، غير انا كنت كنقلب على support بحال هذا اللي عنده رجل هكا ثقيله، اللي ما غاديش تخليه يطيح لا تقلت عليه بالتليفون هنايا. فدوك les supports اخرين اللي كيكونوا trépied بحال هذا، غير كتقل عليه شوية كيطيح، كيميل. Donc كنت كنقلب عليه وما لقيتوش الصراحه، وانا نسول واحد السيد كيبيع التليفونات، لقيت عنده هذا، وهو يقول لي هذا راه اصلا راه خاسر، راني ماشي حاطو للبيع، راه غير حاطو هنايا ديكور، هزيه الا بغيتي خوديه. صافي وانا نجيبو معايا فابور. كيف ما قلت لكم اصلا ال ring light خاسره، donc ما عنده حتى شي فائدة اخرى من غير ال support. فهنا كنحط التليفون ديالي وكيصور ليا le plan de travail. وكنستعمل انا هاد ال ring light هادي، هاد ال ring light اللي كيجي معاه هاد ال trépied هذا، راه صغيور كيف ما كتشوفوا. هادي كنت خديتها من جوميا، راه صغيره، راه ما كبيراش بزاف. تشوفوا هي عندها هاد ال support هذا، ولكن انا ما نفعنيش في الفيديو. كيف ما قلت لكم غير كتقلوا عليه كيطيح كامل على وجهه بحال هكا. صافي، هذا ما كان بالنسبة لل matériel اللي كنستعمل. بالنسبة لل ring light انا مازال ما شعلتوش، انا غادي نشعلو دابا. كيف ما كتشوفوا كتريغلو على حسب اللون اللي بغيتو. انا غالبا كنستعمل هذا اللون هذا اللي شوية يعني غادي الازرق، داك الضوء الابيض، وكتقدروا تزيدوا فيه وتنقصوا على حسب شنو بغيتو. انا كنستعمل درجه moyenne، حيت عاوتاني الضوء بزاف كيولي الشعا في الفيديو، ما كيبانش داكشي مزيان. وهذا ما كان بالنسبة للكواليس التصوير كيف كيدوزو. تلاقاو في الفيديو الجاي، السلام عليكم.